قال لي غتكون غراتو باللون الزرق. شوفوا الخوت بحال هادو اللي كيتبعوا، يعني بحال الدريات اللي منقبين ولا الدريات اللي لابسين الخمار ولا النقاب ولا الدريات كاملين اللي ساترين راسهم كيتبعوا بحال هاد الدريات. الدراري ماشي normal باش نقولها لكم، لان شوف باش تمشي تتبع واحد الدريه ساترة راسها راه ما جاتش، راه الا ما بينت لكش هي بلي هي راه بغات تكون سميتو، راه ديك السيدة تبدا في المرأة. الا بغيت نكمل لكم القصة ممكن انكم تقولها لي في التعليق، نقول لكم ان القصة راه قصة طويلة. المهم الا بغيتو انكم تعاودوا لي شي قصة ولا تحكوا لي شي story time طريقكم ولا شي شمس العشية، الانستغرام ديالي غنحطو لكم هنا، دخلوا عندي تما وحاولوا انكم يعني تساعدوا. المهم حاولوا انكم تشتركوا في القناة الخوت باش نحاولوا ان نكملوا يعني بعدا غير 1000 مشترك يعني في هذه القناة، وفي القناة الاخرى نكمل فيها 10,000 ان شاء الله. علاش لا يعني و like و j'aime الى لقيتو يعني شي حاجة ديال ما عجبكمش في الفيديو ولا شي حاجة ماشي هي ديك في الفيديو قولها ليا في التعليق، راه كنقرا التعليق ديالكم كاملين يعني، وراه ما كان يعني راه ما كنتقلق من حتى واحد. المهم الخوت نبداو على تبارك الله. اول واحد كيهضر معاك من قلبو هذا شوف، هذا الا قال لك شي هضره عرف راه قالها لك من قلبو. هذا الا مشى حتى قال لك شي هضره عرف راه قالها لك من قلبو، راه ما كيكذبش والله. الا راه شحال قد ما عنده كيصيفطوا لي شي فيديوهات راه ما نقدرش ندوزهم، فاش كيجي كيقول لك لا حنا كنصيفطوا لك فيديوهات سميتو ما كدوزهمش. ودابا حنا دخلنا عليك بالله، اش غندوز لك في شي فيديوهات اللي ما عرفت يعني كيفاش اش هادشي هذا، يعني شي فيديوهات ديال قلة الحياة وقلة العفة وقلة شحال من حاجة كيقول لك علاش ما دوزتيش، حنا كنصيفطوا لك فيديوهات ما كد هاد الفيديوهات هادو ما خصهمش يدوزو بالرجوله صاحبي، بالرجوله لا بالرجوله كنهضر معاكم بالرجوله. قال لك شبيه امين يا مال يعني كاتب هذا غير عزي شوية فهمتي، برشا تحمست برشا. المهم الدريات بغيت شوف بغيتكم تجاوبوا لي في هذا الفيديو هذا، واش زعما يعني واش كما كيقولوا واش الدريه كتبغي تزوج شطرت من الراجل ولا لا، يعني واش الدريه هي كتبغي تزوج يعني عكس ديال الدري ولا لا. هاد القضية انا كنسمعها بزاف بزاف ديال الناس كيقول لك راه الدريه راه كيبغيو يتزوج، فاش كتشوف شي واحد يعني كيمشي كيخطب شي وحده ولا سميتو كتقول ليه راه ما بغيتش، ما عرفتش يعني علاش ما فهمتش ما فهمتش انا، ما فهمتش انا الدري باغي نتزوج فاش كتمشي تزوج بها ما كتبغيش، ما عرفتش والله ما فهمت انا. ما الا كان شي واحد فهم شي حاجة يقولها لنا الله يرحم لكم الوالدين. واش الا هضرتي غير باللهجة المغربية تقدر تدخل لجهنم، واللهجه المغربية خاصها ضروري تبدل فيها شي حاجة، ما خاصهاش تبقى بحال هكا. كاين بزاف الكلمات والجمل اللي المهم هاد الفيديو هذا راه كاين، شوف راه كاين شي وحدين، وكاين انا اللي صراحة شحال واحد كيقولها لي كنقول لها هاد الكلمة هادي راه ما بقاتش، لا قال لك راه علاش كانوا جدادنا كيقولوها ولو كان فيها شي مشكل كاع جدادنا ما يقولوهاش، يعني راه ماشي انت الا جهلوا جدادك راه غتجهلها. راه قالها ابراهيم يعني عليه السلام سميتو، قال لي يعني علاش كتعبدوا هاد الاصنام؟ قال لي راه لقينا الاباء ديالنا كيعبدوهم. قال له يعني الا كنتو جاهلين، الا كانوا الاباء ديالكم جاهلين وما قارينش حتى نتوما تبعوهم، يعني راه بزاف. يعني فاش كتبغي تقول شي هضره بحال شي واحد يعني كيجي كيقول لك الله ينعل هذيك اللي كتسمعو، راه كاين يعني شي واحد كينعل يعني الله راه غير بالضحك يعني ما كيحسش، ولكن هذيك الهضرة راه ملي كيقولها لك شي واحد راه خصك تنصحو، ولا عاودها راه خصك تقطع معاه ما تبقاش تهضر معاه، لان الله راه هي شي حاجة مقدسة. باش نقولها لكم راه ملي كيوصل لك شي واحد انه يسب الله راه بحال الا سب لك امك وكثر بزاف، يعني راه امك حنينه حنينه والله حنين على امك، يعني راه هادشي اللي غنقول لكم. راه الانسان اللي فيه الايمان راه ما يقبلش بحال هاد الهضرة هادي. كملوا الفيديو. خبز ربي في طبقكم. المثال القديم كيقول خبز ربي في طبقكم، ودابا جالس انت وتخيل شنو هو خبز ربي في طبقكم. تخيل انا صاحبي اصلا ما خاصكش تخيل، اصلا عيب ما خاصهاش تقال. ولا مثلا كتفيق في الصباح كيكون عندك شي مشكل ما حاملش راسك، كتقول تفو صبحنا، يعني صبحنا على الله، كتعني بلي صبحتي على شي حاجة خايبة، يعني الله شي حاجة يجعل ربي يحن عليك. علاش شي واحد عزيز عليك كتقول له سير الله يجعل ربي يحن عليك، كاين الله وحده لا شريك له، الله يجعل ربي يحن عليك. vrai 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 ما كتحش الدراري هو اللي يخليه يحن عليك. هادشي راه كاين بزاف، لو كنتو عارفين شي حاجة اخرين حتى هما خاصهم يتحيدوا هاد اللغة هادي. نصيحة من عندي لكم، حاولوا انكم تحيدوا الحاج تاع. برك. خوتي، شفت هذا الفيديو وحيت ربي عرف. هنا مكة حقيقية في الجزائر. يعجز اللسان عن المهم التعبير. شوف، المهم في مكان انا ما عرفتش. عادي حتى جدا. الخوت ها واش تقولوا في هادشي بصح، المهم راه هادشي يقدر يكون يعني كيصلحوا البيت حرام ولا كيصلحوا فيها شي حاجه، كتكون يعني كاين شي واحد يعني كيهز داك الشيء وكيكون، ولكن ما عرفتش، انا راه ما كنظنش ان الجزائر يديروها، كنظن يقبلها يديروا يعني البيت الحاج ديالهم تما. شنو يدفنوا فيه؟ شنو يدفنوا فيه؟ يعني راه ما فهمت، يعني الا كاين راه vraiment vraiment خص يعني الدول العرب تنوض، راه vraiment راه ديك ماشي وكت كاينه في الجزائر اخوت. هادشي راه في الجزائر كيبان لي، هداك الشيء ماشي في سميتو، راه كاين الربيع تما. قلت لك بالله لا توقف. Shut up. المهم الدراري، قولوا لي اش كاين فيكم اللي كيعجبو هاد النوع. انا كنحب لا المرا يكون عندها الكرش، باش ما نكذبش لكم، المرا تكون عندها الكرش، ماشي عرفت ديك الكرش منفوخة شويه، اللي كاش تخرج واللور شويه وتعمر، لا تكون المرا عامرة شويه، ماشي ديك السلك عاوتاني انت تشد ما تشد. المهم انا كنحماق على المرا يكون عندها الكرش، باش نقول لك يعني كان نحماق على البنت ماشي مرا، يعني بحال يعني شي style ديالي، يعني ان المرا تكون عندها الكرش، داكشي اللي لاصق فيها الكرش ما كنبغيش، انا ما كنحملش. مجدة الله يرحمها، يلاه مات 100 سنة، قسما بالله ما كاملاش 100 سنة، هي اللي ربت محمد السادس، توكلوا تشربوا تلبسوا. وماما محامية في مراكش، تضربها على الفقراء والمساكين. مجدة علوياش ولكن رباتو. بحال اللي سمعت شي حاجه الخوت انا. حنا تنشروا الخير وتنعاونوا. انا راه قسما بالله دابا ما فيش حدود. الله يرحم لكم الوالدين، ما فيا ما يمشي، انا ما دوزت والو، انا ما عرفتش. ما بغيتينيش، لاش خدتيني؟ لاش خاضني خويا؟ تخلع صحاب لي هو. مني ما بغانيش، لاش خاضني المره الاولى؟ واش يضيعني بالحمل؟ لا، هملني وهرب. شكون هو؟ راجلي هملني وهرب. والله الا راه نيشان. حول ولا قوة الا بالله، ولا حول خويا لا حول. شك في راسك يا صاحبي، شك في راسك. ها هو درق الحمل. هذا وما فيك. كان ناس بنادم اللي هي الاعصاب في القلب. هي الشجاعة. انا قاعد بعد شطح اليوم، راه خلع الناس. شوف شوف، راه شاد يعني، شوف من المرأة ماشي، شوف راه ماشي غير المرأة اللي عرف، راه عرف. تخيل جوج شي وحدة بحال هادي. والله حتى نطلق الماء، والله حتى نطلقها. انا ما شوف، انا شوف، انا نقول لكم واحد الحاجة من هنا، انا الحاجة دي بغات توصل يعني المرأة المستقبلية ديالي إلا تزوجت هادي نهار ندخل بحال قيلا نساتهم. ويا ليلي مشيتي ورونتي حالي، غير الخروج وسهير ليالي انت رغيت. المهم هاد البنات هذا علاش كتعراو صاحبتي؟ علاش كتعراو؟ انا ما بغيت غير نعرف علاش كتعراو، هذا هو المشكل. نتوما ما عندكم يعني شي حاجه باش توريوها لينا، ومازال يعني مازال من الفوق يعني كتعراو وكتبينوا يعني هذيك اللحيم، ماشي اللحم راه العظام اصاحبي. ممكن شي وحده بعدا عزه هي واخا تعرى بعدا راه عندها ما تعري. قال لي كيفاش تكون هارب ليك وصاحبك اكثر منك. عقلتي يا الحاج فاش كنا ناخذ الحولي مخير؟ والله الا جات، والله شوف. 3000 ريال. والله الا جاو فيهم يعني هذوك الحاجات، شوف. 33000 ريال وما يخصك فيها خصاص. 33000 الحاج، واش انت باقي عايش في هذاك العهد؟ دابا الناس قال لك وصلوا هذا للمية حرام. اللي كانت دينا. راه تلقى الكار خاوي، داكشي علاش كي غادي شتو. الا عندك شي صاحب بحال هذا ولا شي صاحبتك بحال هادي، تهلاي فيها. بحال هاد النوع هذا راه كيطول، والله الا كيطول. راه عندي واحد صاحبي دابا راه تبارك الله راه طولنا في العشرة، راه مشينا واحد بحال هكاك 7 سنين. يعني الدري الله يعمرها دار، يعني الدري الله يعمرها دار. هذاك نسيتو، هذاك القبيل فاش قلت لكم نقدر يعني ما سميتو هذاك، نقدر نعول عليه لو وقعت له شي حاجه، يعني انما الدري الله يعمرها دار. كتقول له الفلوس كيقول لك هاك، ولكن فجأة حتى انا كيوصل يعني كيقول لي الفلوس كنعطيه. المهم الخوت مرحبا من هنا خاي طارق، شوف تحية لك من هنا خاي طارق، راك تشوف هاد الفيديو هذا راك عزيز، راك في القلب، انا راك ولد الناس. إنها أسعد امرأة في نيبال، لديها 5 أزواج يتناوبون على خدمتها كل يوم، ورغم ذلك ما زالت ترغب في الزواج من زوج سادس. في هذا الجبل المقفر يعد المصور أفضل خيار لها. قالت نيتا إنه إذا وافق المصور فإنها ستطرد زوجها الأول العجوز والضعيف وترقي المصور الشاب الوسيم ليصبح الزوج الأول. وهذا يدل أيضا على أن نيتا تعجب بالمصور حقا، لكن المصور لم يتأثر إطلاقا ورفض عرض نيتا ببرود. غضبت نيتا فورا واستلقت على الأرض وتجاهلت المصور. شعر زوج نيتا الأول بالحزن الشديد عندما رأى حال زوجته وبذل جهدا كبيرا لتهدئتها، ثم أعد الطعام بنفسه وقدمه لها بعناية. كان يفهم زوجته جيدا، فمهما كان مزاجها سيئا بمجرد أن تأكل طعاما لذيذا. بصح إذا كان بصح، إذا كان أنا في هذا القبيل هذا الشيء بصح كتزوج المرأة يعني 4 درجة ولا 5 بحال يعني الراجل عندنا في المغرب، أنا راه فهمتو، قولها لي في التعليق نعرف، يعني كيبان لي هادشي غير مفبرك وصافي. واخا نسول ماشي مشكل. قص حجبها. نسولك ياك؟ مرحبا. المهم حتى انا قلت الفقيه بغيت شي دريه تكون طويلة، واش من الدريات اللي طوال ولا المهم الخوت علاش شوف هاد السؤال دابا مترو علاش الدريات ما كتبغيوش الدراري اللي قصار؟ علاش ما كتبغيوش الدراري اللي قصار؟ مرحبا ماشي مشكل. الدراري اللي قصار والله الا كيكون فيهم الحنان، غير جربوا شي دري قصار والله الا فيهم الحنان، راه اكثرية كيكون يعني قلبهم ظريف، كيكونوا ظريفين مخلقين هي هذيك المخلقين. المهم حسبوها كيما بغيتو. بغيتي ولا ما بغيتي؟ متر 68 راه كبيرة عليا بواحد، طويلة عليا بواحد، ولكن 5 ب4 سنتيم، انا راه فيها 65. ناري وانا ذاك راه كحلوش، راه عيب يعني راه داير فين تشوف. ناضي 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 خويا، ناضي ناضي. شوف بحال هادشي، بحال هاد النوع هذا ديال الرجال كيعجبني قاصح. والله الا قال لها راه بغيتها بيضة ما بغيتهاش كحلة. بغيتي تبدل ال pochette ديال التليفون بعد ما كيتقطع بحال هكا اوندورو كما كتشوفوا، هذا ضاع، غادي نحيدو هذا ونركبو هذا. الطريقة ديال التركيب كالتالي: كتجيب هذا التليفون هذا على هذا الشكل هذا كما كتشوفوا، كتحيد هذا ال pochette. ايوا الخوت اول مرة كتوصلنا هذه المعلومة هذه، اول مرة كنعرف كيفاش كتركب ال pochette ديال التليفون. وغادي نجيبو ال pochette صاحبي كيعرف كيفاش اش كنديرو، كنقبضو يعني كيفاش الهاتف من هنا يركب ال pochette ديال التليفون من الفوق على هذا الشكل هذا. سهلة، هو ممكن انا ما عرفتهاش، فهمتي، ما عرفتهاش. كون وراها ليا دابا في الفيديو والله ما نعرف. كتشوفوا pochette بسلام، طريقه سهلة الخوت. وتحياتي لك. راه بطلوع الروح مقبول، بتمنى تزول ملامحك من بالي تزول لو حتى تروح. هاد البنات هادو فاش كيتصاحب معاك في السنين كيمشي كيتزوج شي وحده من غيرك، هكا كيوقع لك. ها اخرتك والله الا اخرتك اختي، قد تثقي في الرجال، الرجال ما فيهمش ثقة. تقدر وصلنا لآخر الحلقة ديالنا، كنتمنى انكم تدعمونا بشي like، متابعه الصفحة، والله ولا الشيء يوتيوب ديروا abonner تما باش ديما يوصلكم الجديد. واي واحد يعني كيتفرج علينا من اليوتيوب يعني حاولوا انكم تطلعوا لينا تفرجوا شوية، راه حنا كنضربوا تماره في الفيديو باش نوصلكم شي حاجة اللي ناضيه. وحتى نتوما يعني راه ما عندكمش يعني راه ما كتخلصش باش شي حاجة، دير داك ال like ودخل ال commentaire، واخا تكتب ليا غير قليبه بحال هكاك راه كنفرح. المهم الخوت تهلاو، فيديو اخر ان شاء الله، السلسلة اخرى ولا تخليط اخرى. ولا عجبكم يعني القصص، السلسلة ديال القصص، حاولوا انكم واحد الدبانه ديال امها من الصباح وهي كدور ليا على نيفي، اسير الله ينعل طب امك. المهم اختي اخويا اخوتي اخوات ديالي تهلاو.